السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله دائما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. ودائما كيف ما كنبداو la vidéo ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلوات. رمضان مبارك بالصحة والسلامة وطول العمر الوالدين، ونتمنى ان شاء الله تكونوا في احلى حله. وكيف ما كتشوفوا رمضان قرب والشباكيه قربات والصفوف قربوا. ايوا كيف ما كتشوفوا اليوم جيت ان شاء الله نشارك معكم واحد la vidéo ديال الشباكيه. جيت اليوم نصاوب الشباكيه وبغيت نشاركها معكم، وكيف ما كتعرفوا دائما ما كنبخل عليكم حتى شي حاجة. ايوا اجيو تشوفوا المكونات ديال الشباكيه ديالي كيفاش كنديرها. قربوا هنايا تشوفوا. عندي هنايا كيلو ونص ديال الدقيق المزيان، كيف ما كتشوفوا المزيان ماشي العادي. وعندي هنايا الجنجلان مطحون مزيان.